الحمد لله يا ربي، الحمد لله يا ربي. كي ولادي كي الاخرين كيف كيف، في خمسة كاع ولادنا، كاع ولادنا، وبارك الله فيكم. كاع وقفتوا كاع، كي الشعب، كي la marine، كي la gendarmerie، كي رئيس الدائرة، كي تاع la pêche، المدير تاع، كي الوزير من الصباح راه. نشكروا الناس بوهارون والناس اللي وقفوا معنا هكا، ويعطيكم الخير وانتم مشكورين، ويكثر خير ربي، وهذه قدرة ربي، وربي يسلكم على خير ويعطيكم الصحة. وشكرا كاع للناس، وباش نقولوا اكثر من هكا ما نزيدوش نقولوا اكثر، وجزاكم الله خير وربي يعيشكم هكا. نشكروا جميع الشعب الجزائري اللي ساندنا، ونشكروا قوات السواحل البحرية خرجوا طائرات و les vedettes تاعهم، ونشكروا جميع الجزائريين تعاطفوا معنا، وشكروا بارك الله فيكم قنوات الجزائرية. عاودوا خلقنا من جديد، عاودنا حيينا من جديد الحمد لله. احنا خرجنا البحر عادي normal، وكلينا الشبكة تاعنا normal، كل حاجة normal. وبعد كي رحنا نجبدو، رحنا نوضو الموتور ماشي ينوض، علاه كان كاين شوية ما في المازوت. لا لاباس الحمد لله، حنا بحرية موالفين الصوالح، ما كاش والله غير اللي يشوفك يا خويا، تشوفك قاعدين يعيطوا في هذاك في واسمو في ال VHF، ما يسمعوك، تسمعهم يهضروا، تسمع بلي راهم يحوسوا عليك، وتسمع الهليكوبتر فوق كوكا، بصح باش يعرفوك وين راهم ما يعرفوكش، parce que كنا بعاد، كنا خارجين بزاف، ال réseau ما كاش، ما رقاد ما يجيكش، مع البحر وكاع، والله غير اللي يشوفك يا خويا. سينا ما قطعناش ليا، سينا نوضوا الموتور، سينا نديروا بزاف صوالح، ما كي شفناها ما كاش، وكلنا الامر ربي وبقينا قاعدين نسيو نصوفيو في الفوكا ونصوفي رواحتينا ونخمو في الوالدين، هذا ما كان خويا.